تعالوا اليوم اراويكم المشاريع الناجحة يا اهالي البصرة. هاي اللي امامكم جسر ساحة سعد. تدرون تكلفة هذه النافورة اللي امامكم 750 مليون دينار عراقي. هاي النافورة، هذا الجسر بأربع نافورات، هنا نافورة وهناك نافورة، ومن الجانب الآخر نافورتين. تكلفة النافورات بهذا الجسر ب3 مليار دينار عراقي. تكلفة أربع ساحات مع الملحقات هاي اللي أمامكم تكلفتهن ب11 مليار دينار عراقي، زرعهن مع النافورات. يعني تكلفة أربع ساحات مع الملحقات أغلى من الجسر نفسه. الجسر ما كلفه 11 مليار دينار عراقي. كارثة هاي. احنا اليوم مع الإعمار ومع التطوير، بس مو بهاي الأسعار المبالغ بيها يا ناس. يعني أربع ساحات مع الملحقات بدون بنية تحتية ولا تبليط ولا مجاري ب 11 مليار دينار عراقي.